عسلامة ومرحبا بكم. اليوم باش نقدم لكم recette نتاع سويتسا، recette نتاع خبز طابونة دياري. حاسيلو لا نودكم ولا نشهيكم، خبز حاسيلو فاوح ما نحكي لكمش. حاسيلو recette خفلف ما فيها حتى شيء، les ingrédients نتاعها ساهلين برشا نلقاوهم في كل دار. نستحقوا اليوم كيلو ونص سميد، 750 غرام فرينة، 150 غرام زيت زيتونة ولا زيت عادي، زوز باكوات خميرة، مغرفة صغيرة متاع قهوة سكر، مغرفة ونص كبيرة متاع ملح، شوية كركب وشوية فحات متاع خبز، شوية سينو، شوية بسباس. باهي ناخدو صحفة نحطو فيها كزوز باكوات خميرة معاهم السكر وشوية ماء دافي، ونخليوهم يرتاحوا شوية متاع دقيقة دقيقتين هكاكا، le temps نحضروا السميد والفرينة. ناخذو معون كبير، نجمو ناخو قصعة كبيرة ولا صحفة، ولا كان عندكم الوحدة نتاع الروبو هذيكا، ولا facilement على الرخامة نتاعكم تحطوا les ingrédients نتاعكم. l'essentiel الرخامة تكون نظيفة. حسيت انا حطيت السميد نتاعي، حطيت الفرينة، حطيت الملح والكركم، وحطيت معاهم زيت زيتونة اللي وزناها، وحطينا bien sûr لفحات نتاع الخبز، كل واحد وكيفاش يحبها. فما سينوج، حبة حلاوة، وشوية بسباس يفوح بالكدا، surtout خبز الطابونة. نزيدو عليهم شوية ماء دافي، وزادا نزيدو كل الخميرة اللي خليناها de côté نصبوها على العجينة متاعنا ونعركوها مليح مليح، que ce soit في الروبو ولا بيديكم، لين تولي عجينة متماسكة. أنا حسب التقريب الماء حطيت أقل شوية من لتر، يعني متاع 750 مليلتر ل 800 مليلتر ماء، وانتم عينكم ميزانكم تجي العجينة طرية شوية. بعد ما تعجنها نعملوها un boudin هكاكا كبير ونقصوهم طروف طروف ونعملوهم كعابر. انا نخدم كان بالميزان بصراحة، نعمل كل كعبة فيها à peu près 400 غرام. الكعبة نكعبرها مليح مليح، نخليها ترتاح شوية متاع حكاية نصيف ساعة، ومن بعد نحلها شوية بالقلقال. كيما تشوفوا كعبوراتنا تشكلوا، وباش نخليهم يرتاحوا نصيف ساعة كيما قلت لكم، ومن بعد نحلوها بالقلقال. entre-temps نمشي انا نسخن الطابونه نتاعي، واللي ما عندوش طابونه يسخن ال four نتاعو، ما فما حتى مشكلة. بعد نحضر الخبز، نبلوه بشوية ماء، نلصقوه في الطابونه ونعملوا الزينة هذيك بالفرشيطه. من بعد نغطيوه شوية، و à mi-cuisson ناخذ éponge بالماء ونمسحوا بها ال façade نتاع الخبز ونغطيو عليه، نخليوه يكمل ال cuisson نتاعو. كيما تراو أغزالها كعبة ناضجة ما شاء الله، طيبة في حقها، الريحة تفحفح ما شاء الله. نودكم ولا نشهيكم، إن شاء الله يا ربي تجربوا ال recette متاعي وتعجبكم. ميرسي. ما تنساوش أحبائي تعملوا اشتراكات في ال chaîne YouTube متاعي، وإن شاء الله ديما نجيب لكم جديد من الروسيتات متاعي. إن شاء الله نهاركم زين.